السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامور بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. جبت واحد الوصفة اللي هي رائعة بالنسبة لهاد الوصفة هذه، gommage للجسم، غديروها في الحمام ان شاء الله. عندكم تصبغات، عندكم كحوليه، عندكم اي حاجة هي في الجسم ديالكم، غديروا هاد الوصفة هذه وترحموا لي عليها الوالدين. بالنسبة الوصفة اشنو فيها؟ فيها معلقه ديال النشا، عندي معلقه ديال القهوة المطحونه ماشي سريعة الذوبان، وعندي معلقه ديال السنيده، وعندي معلقه ديال السدر. بالنسبة هاد المكونات غنجيبو فاش نخلطو هاد الشيء. بسم الله. صافي، وغنساجمو بعض هادشي بعض، ندخلوه مع بعضياتو. وباش غنخلطو هاد الخليط غنخلطو ب bain douche اللي كتعومو فيه في الحمام. اي bain douche عندكم كيعجبكم ديروه. نخلطو يدخل مع بعضياتو هادشي باش ملي نديرو ما يبقاش القهوة بوحدها والسكر بوحدو، كل واحد فين. صافي، وغنجيبو ال bain douche اللي هو كنديرو في الحمام. بالنسبة ليا انا راه عندي bain douche راه دايرة في قريعات صغار، هما اللي كندي معايا للحمام. كنخويه من الكبار وندي عاد صغيرة كنقضي بها، وكنعاود عاوتاني نعمرها. وصدقوني هاد الوصفة راه هي رائعة. اي bain douche عندكم كيعجبكم ديروه. نخلط هادشي ونشوف، ما نديروها جارية ما نديروها قاصحة، على رويحه عندي bain douche صراحة ريحته زوينة. غنزيد واحد شوية. صافي، نخلطوا الخليط مزيان فحال هكا. وصدقوني راه gommage رائع للذات. كتبقاو تخلطوا الخليط مزيان حتى تبان لكم دخل مع بعضياتو مزيان مزيان مزيان. اي حاجة ضروري تخدموها مزيان. انا كما كنقول لكم ديما انا راه كنسجل، ولكن نتوما اي حاجة غديروها خلطوها مزيان، ما يبقاو لا حبيبات لا والو، حتى حاجة ما تبقى باينة محبة. حيت ملي كتخليوها محبة ملي كتمشيو للحمام كتبان لكم هكاك طاسات لكم في اللحم. اللهم الانسان اي حاجة يديرها يطبقها كما هي. هادي راه تقدعه وحده، الا غادا بوحدك معاك بنتك معاك اختك معاك حتى الوالدة تهلاي فيها. ضعفوا المقادير. انا درت معلقه، ولكن نتوما ديروا جوج معالق ثلاثة على حساب الاشخاص اللي غاديين للحمام. صافي، بال bain douche غتخلطوا هذا الخليط. شفتوه هو هذا. وصدقوني راه هي رائعة هاد ال gommage هذا. غتديو الحمام وغديروا الطريقة كما كنقول لكم ديما، الانسان يتبع الطريقة. الانسان حتى يحك ويسالي ويعوم عاد يدير هاد الخلطة هادي ويديرها الدس ديالو كاملة. عندكم من العنق حتى الرجلين الوجه ما ديروش ليه هاد الوصفة هادي، حيت فيها bain douche. و bain douche كما كتعرفوا راه ما كنديروش الوجه، كنديروه على الجسم. تتعوموا تالي وديروا هادي وخليوها واحد 5 دقائق على حساب العومان ديالكم. اللي قادر يصبر راه غيديرها قسمين 10 دقائق، اللي ما قادرش يصبر وسخف وعيا يديرها 5 دقائق ويتشلل ويدير الصابون ديالو ويخرج. انا كنقول لكم اشنو كاين. كما كنقول ديما تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وشوفوا الطريقة. الطريقة هي المهم، هي المهمة تاعنا، ماشي المهم، هي المهمة. الا ما تبعتوش الطريقة راه ما كاين والو. بالنسبة للوصفات ديالي اللي كنقدم معكم كلهم طبيعيين، كلشي عندكم في الدار، ما كايناش راه غتخرجي غتجيبها من عند عطار غتقضي بها، وجيبها انسان على تيساع وعادي خدمها معاه في الفيديوهات اللي يديرهم في الوصفات اللي بغاو. كما انا ملي كنبغي ندير شي حاجة راه كنمشي نتقدى داكشي كاع اللي خاصني وكلشي كيكون موفر عندي. شي حاجة اللي ما كايناش الا ما كاينش اللي تسخر ليا رانا كنقضي بداكشي اللي عندي واللي كاين. هذه هي الوصفة اللي شاركت معكم اليوم، ال gommage اللي هو ديال الحمام. بارطاجيو مع العائلة مع الاصدقاء، واللي اول مرة يدخل القناة دير واحد like و abonner ويفعل الجرس باش يوصلوا كل الجديد ان شاء الله. بارطاجيو مع العائلة مع الاصدقاء مع الحباب ومع الصحاب. هذه الوصفة اللي قدمت معكم، وبسلامه عليكم، الى اللقاء ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.